وفي عندنا كمان شخص من فلسطين عم يبعث لنا message بيقول لنا سلام الرب يكون معكم، نشكر الرب من اجلكم. بشك يا بشك يا صديقنا من فلسطين. Okay. وفي عندنا شاب من اسمه روبيل. روبيل إيزاك from Eritrea، بقلنا hi، love you، بحب ال program تبعكم كثير وخليكم هيك وربي يبارككم ويعطيكم القوة. نشكرك كثير صديقنا من اريتريا روبيل. Okay، بنرجع هلا لعند ريكو، وبس نخلص نرجع بنقرا الواتساب وعد.